برواية هشام عن إمام ابن عامر دمشقي رحمه الله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهام كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهام حنيفا وما كان من المشركين. صدق الله العلي العظيم.